السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أزول في اللون طول الموند، مساء الخير على الجميع، نتمنى وقات تكونوا بخير وعلى خير. المهم خوتي، سي لو جور جي دونك غادي نتكلموا على الماتش. انا والله ما نقدش نتفرج، جو بوغي با مين نتكلموا عليه من بعد. نوغا لوكازيون دو فوا نعلقوا على واش غادي يصرى. توت فاسون نتمنى يكون غير الخير، فيها خير حاتم. فيما يخص النبيش، الناس اللي راهي تقلل الاحترام غير هكا غراتويتمون. moi je suis ni arrogant ni rien. C'est pas parce que on décide de supporter telle ou telle équipe qu'on est arrogant ولا رانا نديرو عليه. C'est pas le centre du monde aussi. On peut répondre poliment, on peut demander، ما واحد ما يتقلقش ويدير ريتمو. يدير واحد ما يتقلقش ويدير فيديو على الاحترام مليح. توت فاسون ما عنديش الوقت. شوبير سوا ديزون il n'a pas le niveau اكسيتيرا، الناس حرة تروح تشوفو ولا ما تشوفوش. مي كنت نمشو في قاع الناس سي محمد. كيب كالم كيما يقولك، راه كاين داك لاباج تاعك، عبر في لاباج تاعك، ما تخربش في الغاشي، ماشي مليح. ما تسبش الجوارة. الاحترام اللي يبغي نحترمو ماجر ونحترمو زلشي، يحترم قاع العباد. يفو كريتيكي في الخدمة تاعها، فهاديك خاطر يفو كريتيكي، فوتو كريتيكي. نتا سلسلة قاع هاكا، قاع شياطة وقاع خدمو مع الدولة، غير زلشي ما يخدمش مع الدولة، جا بارازا. عاودي الله يرحم بوك، الناس فتات لها على دراهمها، قالك دراهم راهو حرام ودراهم زلشي دارهم بالحلال. المستوى قالك. المهم خوتي، الفريق الوطني اليوم يلعب في قسنطينة. دونك بور موا انا لو ريزولتا نامبورت بو. موا سكي فا سباسي ابري. دونك موا سي فول با ابلي سي جوار، توت فاسون قلت لكم عندنا 4 سنين ولا 5 سنين ديزات تاع كومبيتيسيون. سا دير ما تكاليفيتش شي صوالح ما غاديش تلعب. غادي تلعب لي كاليف تاع لا كوب دافريك avec 24 équipes et tout, tu y vas. Donc vous avez tout le temps pour cautionner Zachi, tous les Zachi a tout le temps pour trouver un programme. déjà يلقى programme، يزيد يدخل اللي ما دخلهمش يخدموا معاهم، ويزيد يرد سيدي موسى بروبريتي بريفي. دونك خوتي ما كلشي راه واضح. ما حنا ما on était dans le sport. Puisque le sport chez nous c'est de la politique, on est passé à du sport politisé. Donc même nos avis ou الرؤى تاعنا راهم يكونوا طابع سياسي. d'accord. يمكن نختلفوا، et c'est tout à fait normal que les gens، il y a des gens qui préfèrent راه. يا خويا قلتها لكم شحال من خطره، قلت لك الناس شافت دي كوب دو موند، هذيك تاع باباك داك الكوب دو موند وكاع، هذه هضره تاع راه طبق بوليتيك، دار اخطاء، دار صوالح ملاح، راح جا هذا 6 اشهر وراي البوليتيك. beaucoup de choses. يعني سيدي موسى les voyages، même l'organisation des déplacements. Donc avant de vous attaquer aux joueurs, essayez juste de revenir 10 ans en arrière، 10 سنين للوراء. رجعوا سيدي 2014، رجعوا 2013، رجعوا 2009 2010. Maintenant les joueurs, tu les vires pas, c'est toi qui fais la discipline. Tu les insultes pas parce que tu n'aimerais pas qu'on t'insulte, et par contre toi tu t'attaques aux autres. ماشي مليح. دونك نتمناو شعب قسنطينة وجميع المناصرين اللي تنقلوا الملعب يحضروا ان شاء الله. ما غاديش نقولوا انطلاقه جديده، انا مانيش نامن باسكو جو سي كي فون كونتينيو ا ديتروي سيت ايكيب. ما غادي يريبو كلش، ونهار اللي يريبو كلش نهضروا، ماشي دروك. حنا غادي نولو قلت لكم لا ديزات بريباريفو ا 24 ans 30 ans حتى يردوا لا كوب دو موند 10 في بي افريكان يطلعوا.
نهار tous les coupes du monde elles regroupent 10 pays par continent تولي تطلع مع السبعة الستة وهادي. وفي الجزائر نعاود نقولها لكم، ما نصلحوش نطيحو باش نعاود نبنو، باش نضيعو الوقت، واحد باش يربح، واحد باش يفوت الوقت هنا في اليوتيوب. انا جو بريفيري نعلق على الانتصارات ونعلق على كيلكو لاكوين، ما بغيتش نعلق على التبهديلات، وما بغيتش نعلق على السبان والشتيمه، وما بغيتش نعلق على التفرقه بين الجزائريين. دونك خوتي remarquez حاجه Madjer on a toujours dit que Madjer a fait une carrière footballistique. Après on a dit que Madjer مور الفوتبول ما كانش، ça veut dire comme ambassadeur ما ظلمتهش انا سي. وكاين شي صوالح قالهم ما دارهمش. بن الشيخ نفس الشيء، بن الشيخ سي با لي كون دو فوتبول ناسيونال، سي لي كون دو ام سي. دونك اللي غنديروا الفرق، سي اللي راه يهضرلك على ماندي ويسبلك في ماندي وكاع. ماندي راه عنده 40 sélections en équipe nationale, il a de jouer une coupe du monde. Donc lui il a pas participé à une coupe du monde في التريبون ولا في لوتيل، هو ما زادوش فيما يخص المهازل. شوف انا اللي تغيبني سي دي طونطون، لي طونطون فلانغور، سي دي زونسيان، يعني حضروا 82 86، حضروا الديزار، حضروا كوب 90 وما حضروا الديزار. ودائما كانت عندنا المشاكل. شوف 86 اللي صرا قلت لكم خوتي جامي صرا غير في 86. وكانوا عندنا دي جوار، الناس داروا برادونر، داروا العجب بانت لهم غير هادو. والله يا خوتي ونرفدها على رقبتي خوتي. انا جو سوي بور لو ميريت، بور لو ريزولتا. انا ما نعرف الجزائر كي تمشى، انا اللي يجيب لي نتيجه راني معاه. كي يدير غلطات نقول لك غلطات، وكي يستاهل يروح نقول لك يستاهل يروح. بصح من مدش انا دي غارونتي في واحد مازال ما خدمش ولا واحد من هادي، سي با لوجيك. وكي نكريتيكي واحد نكريتيكيه سبورتيفمون، ما نكريتيكيش في شرا لابس شا كسب شا ما كسبش، ولد الدوله ماشي ولد الدوله. دونك كونط اون كريتيك بلومي، سي بلومي ايت ان شيات باسكو رفد التريكو تاع بوتفليقه، هادي لا راديوز خوتي، هذا قاد الراس الزوار راني عارفوها. قاد الراس هذا من كان فيدار ولا شوشه ولا كيما كان بريزيدون تاع مولديه تاني، سيتي مالابا وشو كي ولا. يعني هنا في الجزائر نابورت كي دروك يقد يوصل. ماتنو اللي يوصل بالدوله، ما يوصلش بالعرق. دونك اللي تقول لي انايا باش توصل نتايا وتولي تجيب لي زانترناسيون وتجيب كويسي يا دي سبونسور دي فوا يافي ميم اوريدو داك الوقت في 2009. دونك راهي موبيليس لي تورنوا en 2016 داروا تورنوا سوتيان او بروغرام دو بوتفليقه، خطينا من الكاتريام موندا تاع ربح ماتشير. دونك ماتشير تاني شيات تاع بوتفليقه، فو افوار لو كوراج دو الدير. دونك كاين واحد شيات راه في كونسيي تاع زاتشي، دونك زاتشي راه يخدم مع الشيات تاع الدوله، دونك راه يخدم مع الدوله. سي كوم سا، سوا اون لي لوجيك سوا اون لي با، سوا. دونك سي جوست باسكو بلومي il est de l'ouest et il est de Mascara اكسيتيرا، صافي باسكو كاع وكان تطبقوا الترم تاع الشيات طبق عليهم كاع. داكور. دونك هاد اللاعبين تاعنا القدامى ما خدموش مور الكارير فوتبوليستيك، بقاو. يا اون اي دي زيد دو 24 ans، ils étaient où ces gens-là؟ 60 سنة تجيب برنامج انت باش تبدا؟ اسكو واحد 60 سنة ركارة صغريان عندها 30 سنة في الملعب؟ بالكم بلي بن شيخة نقولوا فيه اللي فيه. il sillonne le Maghreb pour bosser. Tout le monde sillonne le Maghreb pour bosser. Les gens ça y دروك سياو راهم يروحوا لتونس المغرب وراه معروفين وداروا شويه نتائج. هادو إيغيل مهداوي مازال مهداوي يخرج
من لوطيل في تونس ويركب ويقول لهم جو ديميسيون، وكاع الناس راهي ديميسيوني وتسني وديميسيوني وتسني. وعندهم لي ديبلوم تاع الالمان دو لاست، وعندهم لي ديبلوم ليكيفالون تاع لي ديبلوم تاع دروك. اي كي يقول لك انا عندي برنامج، يمكن تقول هذا عنده برنامج بالك، بصح واحد اللي ما يخدمش وما قراش كيفاش الناس قارين ما نخدموهمش، وباسكو واحد عنده كارير بروفيسيونيل يليق يخدم. كيفاش اسكو واحد لانفورماتيسيان يخدم باسكو جو سي با، باسكو ناس ملاح، باسكو وي كان يبني، هو اللي بنى ليموبل، ولا هو اللي فوت الضوء، ولا لا. dans une entreprise ولا dans une fédération ولا dans une entité كاين distribution تاع المهام، داكور، و distribution تاع هاد المهام تديستريبيوها بلا كومبيتونس، وكاين ولا كومبيتونس تنتقاس بلي ديبلوم. صاي ليكسبيريونس ما كانش بكري، هذيك تقال لنا ما كانوش عندنا معلمين، وما كانوش عندنا دي زانجينيور، وما كانوش عندنا دروك الناس راهي تقرا في البلاد وبرا البلاد. الجزائر راهم بارتو في العالم وعندهم دي ديبلوم، وعندنا دي زالجيريان اللي يروحوا ويعاودوا يولوا كوم لي فوتبولور. دونك tu prends le CV. Ben Cheikh qui nous parle de CV, et le jour où moi j'ai été nommé conseiller قلت له يعرف بصح السي في شاولا، السي في سي واش درت. دونك كي تحبس نتايا من 2002 c'est 15 ans. 15 ans le CV est vide. Donc quand tu ramènes un programme pour une fédération ou là pour la formation ou là هذيك ولا خاص يكون عندك ديبلوم يقترب من ce que tu proposes. هذا ما كان. بلومي لعب كبير، وماتشر لعب كبير، وعصاد لعب كبير، جبتو لنا الفوتبول. سي دي جون اللي ياكلوا الخبزه كاع كيما راهم بالبوفوار. كويسي لعب بتريكو تاع سوتيان تاع بوتفليقه في 2016، غير اللي ما بغاش ما يشوف. شوف كي دير في اليوتيوب راديوز، اي واحد هنا غادي يخرجوا لك كاع واش داروا لا راديوز. جابوا عيسى حياته، واحد يجيب عيسى حياته ويجيب كاع لي فرقاني، زافور، دريوش، كيسكي اونكور، جاو كاع بن شيخ 2016. بن شيخ كان تما 2016 لاعب بتريكو سوتيان بوتفليقه. فوالا سي تو. دونك علاه بوركوا بلومي. دونك خلو الناس يهضروا، وخلو الناس يدافعوا، وكل واحد الى سا بروبرو باج، كل واحد ياخد قدره. شوبير فيه ولا ما فيهش، ولا عنده باج تاعه، عنده ناس يتبعوه. يا 20 000 personnes qui le suivent. Ces 20 000 là, est-ce que c'est tous des voyous, c'est tous des régionalistes, c'est tous des دونك ما تسبوش الناس. ما علي انا ما نبغيش ندخل في هاد الصراعات وكاع، باسكو على بالي وراه الحق وراه الباطل، وعلى بالي باللي في هاد الدنيا كاين واحد يجي مع طرف والاخر يجي مع طرف. لا نوتراليتي il est difficile de s'en rapprocher. Donc tu peux être d'accord un petit peu avec les gens qui sont à droite, et tu peux être d'accord avec les gens qui sont à gauche. Par contre les termes changent. وعلاش انت راك à gauche وانت علاش راك à droite، كل واحد الله يسهل عليه، بغي رواوه ولا ما يبغيش، ولا يبغي النتائج. كاين اللي راهم يجوا عند شوبير باسكو مساكين خويا شافوا فوتبول، شافوا نتائج مع رواوه، عندهم الحق لو سوبورتر. لي جون كي سون باسي البارح في لاتيلي وقال لك حنا رابحين مع الفريق الوطني، رابح ولا ظالم ولا باسكو سي نوتر ايكيب. Ils ont été polis, les gens de Constantine, etc. Et c'est pour ça que j'aimerais qu'il y ait une victoire ce soir. أنا إنسان راني احترام
الرباني، رانا اباء، رانا ناس كبار، رانا كبار كيما قال لك. لا لا، جامي خربت فيه واحد. دونك نعاود نقولها، نساو الموضوع ونكملوا في صوالح واحد اخرين. جوار ما نطيحولهمش، ما نسبوش واحد، ما نسبوش. سا سي هذا من صفات تاع سلوك الانسان. ما كي هاك كي هاك، تا واحد ما نبغيش سبان، انا ما نبغيش اللي يبغي يسب ما يحكمش على الناس الاخرين. هذا ما كان. السلام عليكم ازول فلاو tout le monde. سي دوماج، سي دوماج، سي دوماج. اي اون بارل دو نيفو. السلام عليكم.